انا نحضروا ككل المقابلات اللي حضرناها من قبل. C'est vrai راح تكون مقابله صعيبة contre une équipe تاع السياسي. كما قلت لك، ان شاء الله مع الدعم تاع ال public تاعنا ان شاء الله تسمعنا، لازمنا les 3 points نخلوهم هنا في تيزي وزو، parce que هاد les 3 points يساعدونا ان شاء الله في la suite تاع ال championnat. هضر معاه باش ي répondre. شوف هكذا صالح. صالح. قعدت غير تشوف فيا، زعما انا نخدمو. Bon، التحضيرات هي تجري في ظروف عاديه. انا نحضروا ككل المقابلات اللي حضرناها من قبل. C'est vrai راح تكون مقابله صعيبة contre une équipe تاع السياسي. كما قلت لك، ان شاء الله مع الدعم تاع ال public تاعنا ان شاء الله تسمعنا، لازمنا les 3 points نخلوهم هنا في تيزي وزو، parce que هاد les 3 points يساعدونا ان شاء الله في la suite تاع ال championnat.